بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نستكمل النهاردة سلسلة المصطلحات اللي بدأناها الموجودة داخل الاتفاقيات الدولية الخاصة بالمرأة والطفل. احنا كنا بنتكلم في المرة السابقة، اتكلمنا عن مصطلح الصحة الجنسية والإنجابية وخلصناه. هي على فكرة المصطلحات كلها مرتبطة ببعضها ارتباط وثيق جدا، صعب فصلها عن بعضها. مثلا في مصطلح تاني تعرضنا ليه في الوثائق وبدأ يظهر وظهر في وثيقة القاهرة للسكان سنة 94، هو مصطلح ايه؟ الهياكل الأسرية. الهياكل الأسرية family structures. المفروض ان الهيكل الوحيد المتعارف عليه والفطري واللي ربنا سبحانه وتعالى خلقه هو رجل وامرأة يتزوجا وينجبا أطفال، فيبقى الهيكل الأسري رجل وامرأة يرتبطوا بالزواج. لكن في المجتمعات الغربية، وأنا دايما لما بقول مجتمعات غربية مش معناها مش بيحصل عندنا، لا، أنا بضرب مثال بالمجتمعات الغربية لأن في أمور أصبحت واقع للأسف في المجتمعات الغربية، لكنها بتنتقل إلينا الآن من خلال الاتفاقيات الدولية. ده الربط اللي احنا بنتكلم فيه، وده أهمية الكلام عن الاتفاقيات، لأن طالما بلادنا موقعة عليها هيطبق عندنا الكلام ده عاجلا أم آجلا ما لم يتم إيقافه. طيب، الهياكل الأسرية جت في وثيقة القاهرة للسكان بند بيقول إيه؟ إعطاء أولوية للبحوث الحيوية المتعلقة بتغيير الهياكل الأسرية. يعني إيه الكلام ده؟ إن هيبقى في بحوث بتأثر في تغيير ثقافة المجتمع بحيث إن هو يقبل وجود هياكل أسرية، بدل ما هو هيكل واحد بس، رجل وامرأة، زوج وزوجة، لا، يبقى في هياكل أخرى. واعطاء اولويه يعني ايه؟ التمويل بقى والاهتمام والمتابعه لهذه العمليات التي تقوم بتغيير الثقافه. طب ايه هي الهياكل الاسريه اللي موجوده المقصوده؟ يعني مثلا في المجتمع الغربي ممكن تلاقي فتاه بطولها كده ولها علاقات متعدده وتعيش بمفردها وتحتفظ بالأطفال اللي هي بتأتي بهم من خلال هذه العلاقة، فتبقى بيسموها single parent family، يعني الأسرة ذات الأب الواحد. احنا طبعا بناخد الكلمة ونترجمها بثقافتنا احنا، زي ما قلنا المرة اللي فاتت، المفروض في حاجة اسمها جغرافية المصطلح، أشوف المصطلح ده معناه ايه في البيئة اللي هو نشأ فيها. في البيئة اللي هذا المصطلح موجود فيها معروفة single parent family، اللي هي البنت اللي بتعمل علاقات وتأتي بأطفال تنجبهم وبتعيش معاهم ولا تتزوج. حتى بيقال ان دي كانت single parent family وبعدين بقت يعني زي هداها الله كده وتزوجت وبتاع، فمعروفة. فدي single parent family. بعد كده في نوع آخر بقى بدأ يظهر مع تطبيق هذه الاتفاقيات، هو الأسر ذات النوع الواحد، يعني اللي هي مثلا شواذ مثلا والعياذ بالله يتزوجوا. بدأ يبقى الأول يبقى في دول موجودين في المجتمع، بعدين المجتمع يعترف بيهم، وبعدين يبتدي يبقى في يسمحوا لهم ان هم يقيموا أسر، بيعتبروها أسر، 2 نساء مع بعض، 2 رجال مع بعض، والمرأة ورجل لما يعملوا أسرة، ده نوع من الأنواع، هيكل من الهياكل، مش هو الأساس، لا، ده يتحول بقى مع وجود الأشكال الأخرى دي إلى هيكل من الهياكل. طبعا الواقعة بتاعت، طبعا هو كان موضوع زواج الشواذ ده كان ممنوع في أمريكا على فكرة، أمريكا يعني أكثر التزاما وتدينا من أوروبا قمة الانحلال، تليها أمريكا، وبعدين بقية دول العالم المختلفة. لما جت المحكمة العليا في أمريكا طلعت القرار سنة 2015 سمحت بزواج الشواذ، الكلام ده في 2015. بعدها عملوا احتفالات على مستوى العالم وفرحوا جدا، واعتبروا ان ده ضوء اخضر ان هم يبداوا ايه يعني يجيزوا هذا الامر.
وانتشر للأسف هذا الأمر حتى نلاقي في الهند، يعني في الهند دي دولة تحترم الأسرة والشرف والكلام ده، بدأ يبقى فيها هي كمان، بالإضافة لدول أوروبا المختلفة، والصين برضو بدأ يبقى فيها، ونيبال وغيرها. ولما اتنين يعني من المثليين دول أو الشواذ يعني في بريطانيا، ولكن للأسف أصولهم مسلمين، وده ما فيش علاقة، يعني في الغرب كتير بيبقى مسلمين وما لهمش علاقة بالدين خالص، تزوجوا، عملوا لهم ضجة إعلامية ضخمة جدا جدا علشان مسلمين. فبتبقى حاجات مفتعلة، وما هياش حاجات يعني منتشرة على فكرة، ما هياش حاجة أساس، بس ما بيعملوا لها ضجة إعلامية لأن الإعلام معاهم بيعملوا ضجة إعلامية، فبيدوا انطباع ان هي يعني هي الايه الترند اللي موجود، او الحاجة العادية يعني التقليدية. مصطلح مهم جدا يجب ان نشرحه باستيفاء، وهو مصطلح الجندر. مصطلح الجندر، ايه مصطلح الجندر ده؟ ده مصطلح بدأ يعني نسمع عنه في 1994 مع وثيقة القاهرة للسكان، وبعدين بدأنا نسمع عنه بشكل أكبر في 1995 مع وثيقة بكين. اتعمل مؤتمر عالمي رابع للمرأة في عاصمة الصين بكين، وطلعت الوثيقة باسمها وثيقة بكين على اسم البلد اللي اتعملت فيها، فتكرر فيها كلمة جندر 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 بشكل كبير جدا جدا. فبدأت الوفود الحكومية تقف بقى عند المصطلح، رغم انه كان موجود في القاهرة للسكان بس ما كانش كتير قوي، فما لفتش قوي النظر. في بكين لفت نظرهم، فقالوا لا بقى احنا عايزين تعرفوا لنا الدول الإسلامية، الوفود الرسمية اللي موجودة في المؤتمر وقفوا قالوا لا عرفوا لنا يعني ايه جندر. فمين اللي رفض التعريف انه يعرف؟ الأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي. احنا مرة فاتت قلنا ايه، هم ما بيرضوش يعرفوا المصطلح في بدايته، بيسيبوه ينتشر ويعني يكثر استخدامه، ولغاية لما يتحول إلى جزء من الثقافة ويبتدي يتكرر في الأدبيات ويتكرر في السياسات والخطط والقوانين والمناهج المدرسية، وبعدين يبدأ التعريف بتاعه ينزل بعد ما يكون تغلغل وبدأت قوانين تتعمل عليه. وهي دي الخطورة بتاعت المصطلحات، وأخطر المصطلحات هو مصطلح إيه؟ الجندر. إيه الجندر ده؟ الجندر يعني نوع. هم عملوا إيه؟ هو تعريف الجندر كما عرفته هم عملوا مستشارة بعد مؤتمر بكين ما خلص، عملوا مستشارة لشؤون الجندر. مستشارة لشؤون الجندر في الأمم المتحدة نفسها، هي مستشارة الأمين العام لشؤون الجندر. عرفت الجندر إيه؟ طب خلوا بالكم إن هو التعريف نزل بعدها، يعني بكين كان سنة 95، ولما الحكومات طلبت تعريف الجندر، إيه اللي حصل؟ الأمم المتحدة رفضت وقالت لهم إيه؟ قالت لهم بس وقعوا عليه، وقعوا، وكل واحد فيكم يعرفه زي ما هو عايز. طبعا ده كلام يعني غريب جدا على اتفاقية دولية، على قانون دولي، الكل واحد يعرفه زي ما هو عايز. فطبعا الدول الإسلامية نتيجة الضغوط اللي كانت عليها وجدت المخرج، قالوا خلاص اوكي هنوقع على الجندر بس بشرط كل واحد فينا هيعرفه. الدول الإسلامية عرفته ان هو ايه؟ المساواة بين الجنسين. المساواة بين الجنسين مؤقتا، طبعا بالنسبة للأمم المتحدة مؤقتا، بالنسبة للدول الإسلامية رضت ضميرها خلاص، هو ده المساواة بين الجنسين وخلاص على كده. في 97 لما نزلوا بقى، لما عملوا أسسوا مكتب مستشارة الأمين العام لشؤون الجندر، نزلت التعريف، قالت الجندر هو إيه؟ هو أن الخصائص والسمات والأدوار، سميتها الفرص الاجتماعية والعلاقات، 3 حاجات: الخصائص والسمات والأدوار، التفاعل الإنسان بيقوم بيها داخل الأسرة وداخل المجتمع، رجل كان أو امرأة، والعلاقات، علاقات بين مين ومين؟ بين الرجل والمرأة، ده في التعريف، وبين آلة الرجال والنساء، والرجال والرجال،
والنساء والفتيان والفتيات والفتيات. مالها بقى الخصائص والأدوار والعلاقات؟ هي متغيرة وليست ثابتة، هي مؤسسة مجتمعيا، تم تأسيس المجتمع، هو اللي أسسها، هو اللي أسس إيه؟ هو اللي أسس الخصائص، هو اللي أسس الأدوار، هو اللي أسس العلاقات. معنى كده يفترض إن الخصائص والأدوار والعلاقات دي ثابتة فطرية مرتبطة بفطرة الإنسان، بخلقة الإنسان. دي خلقت امرأة ليها أدوار معينة داخل الأسرة والمجتمع. العلاقة، الرجل له أدوار معينة داخل الأسرة والمجتمع، أملاها عليه خلقته، بنيته اللي ربنا خلقه بيها. العلاقات معروفة، تبقى العلاقات بين الرجل والمرأة لتؤسس أسرة. لكن لما يخلوا الحاجات دي كلها حاجات غير ثوابت، وهي حاجات متغيرة ومؤسسة مجتمعيا، نقلوها من مرحلة الثابت إلى مرحلة المتغير. وبالتالي إذن لو تغيرت ثقافة المجتمع يبقى ممكن إيه؟ الخصائص تتغير، الأدوار تتغير، العلاقات تتغير. وهذا هو التعريف اللي أتت به مستشارة الأمين العام لشؤون الجندر. وبناء على هذا التعريف إيه اللي يحصل بقى؟ يحصل إنه يبقى ممكن تبقى خصائص الإنسان تتغير، يعني يبتدي يغير هو مثلا من ذكر إلى أنثى وأنثى إلى ذكر. ممكن الأدوار ممكن تتغير، بدل ما الأدوار خاصة بالرجل المعينة، الإنفاق على الأسرة ورعاية الأسرة وتحمل الأحمال الثقيلة، والمرأة يعني لها أدوار معروفة طبعا، الأمومة وتربية الأبناء، ثم إذا عملت فهي تعمل في أدوار مناسبة ليها. ثم العلاقات بينهم دي كلها يمكن أن تتغير طالما هناك تغيير، طالما أن هذه الأشياء كلها بناء على نظرية الجندر هي متغيرة وليست ثوابت. إذن ده المصطلح اللي دخل علشان يدخل إمكانية تغيير الخصائص والأدوار والعلاقات بين الأشخاص. المصطلح ده طويل وخطير جدا، يترجم في العربي إلى المساواة بين الجنسين، ويترجم أيضا إلى النوع الاجتماعي علشان يلزقوا فيه صفة أنه اجتماعي والأدوار اجتماعية ولا علاقة لها بأشياء أخرى. المصطلح طويل، محتاج مننا تركيز أكتر، إن شاء الله نستوفيه بشكل أكبر في الحلقة القادمة بإذن الله. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.